تقريكم معلمة ولا معلم؟ معلمة. معلمة. أنا jamais في حياتي قراني معلم. أنا في حياتك عندك سنة ثالثة، عندك سنة أولى وثانية وثالثة، وأنت في حياتك شحال قلت لي؟ 7 سنين. 3 سنين برك ملي بديتي تقريك معلمة، هي اللي طلعت معاكم من سنة أولى وثانية وثالثة. كي كنت سنة أولى طلعت مع معلمة واحدة أخرى في مدرسة أخرى كاع. أيوة. ومن بعد هي بدلت مدرسة، ومن السنة الثانية بدلتي؟ أنا بدلت. السنة الثانية بديت نطلع مع هذيك المعلمة، دوكا في السنة الثالثة راني معاها. طيب بها، كملتي معاها الثانية والثالثة. واش من مادة اللي كتقراوهم؟ كما تقراو العربية؟ بديتو تقراو الإنجليزية؟ إنجليزية. وجاتكم جات خفيفة ولا جات واعرة شوية؟ تعرفيها من قبل؟ نعرف شوية منها. منين تعلمتيها؟ ساعة ساعة نشوفها في التلفزيون، ساعة ساعة خالتي. خالتك تهضرون anglais؟ إنجليزية خالتك؟ خالتك إنجليزية؟ لا. جزيرية، وراجلها يهضر معاها en anglais في الدار، يهضروا en anglais في الدار. سبح ويطيبوا en anglais. واش يطيبوا؟ شخشوخة. يهضروا en anglais باش ياكلوا اللوبيا. Yes، قلت لي تحبي الرسومات وديري تصاميم وكامل، ترسمي الروبات. وساعة ساعة نرسم المناظر كيما هذوك الطابلوات اللي هيك، مناظر طبيعية وكامل والحوايج. صح خير من هكذا. ترسمي خير. نروح نرمي جدهم هذو دوكا ولا كيف؟ الدار ما عجباتك، الرسومات ما عجبوك، حاجة ما عجبتك فيا، وانا واش رايك فيا؟ مليح مليح. عجبتني الدار وعجبني كلش. بصح واش رجعها شوية شوية ماشي مليحة الطابلوات. خلاص. يضحكوا يقتلوا بالضحك. يقتلوش بالضحك، هذو رسموهم اطفال هذوما. اطفال بصح سنة ما فهمتش حاجة. ما فهمتيش؟ هذيك فراشة، هذيك سيارة، هذيك منزل، وهذا منزل. هاد الطروبي راهي تمشي في التروطوار. ماشي صح، خطأ. Normalement شوفي السنة نرسموها هنا. Normalement يرسموها تما. صح خطأ. لا راه هنايا هنا صح مليحة، بصح لما ما تجي هنا. خلاص غدوة نعيط les techniciens يهبطوها.